السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك شباب؟ حبيبي حمد يخليك. ايش قد صار لك تدخن؟ والله صار لي 20 سنة. 20 سنة تدخن؟ يعني هسه انت قطعتها لو ما قاطعها؟ قطعتها. قطعتها، شو تدخن كنت؟ ميامي. ميامي؟ اي. حارة الميامي تقتل. لا، باردة. ايش قد تدخن زين يعني المجد. يوميا؟ خمس تكات. يوميا خمس تكات خمس تدخن؟ تكات. شنو السالفة؟ ايش عندك فاتحة خمس تكات؟ لا يابا، خمس تكات عدل، لا فاتحة ولا خالص. زين هسه تدخن انت لو ما تدخن؟ والله قطعتها. يعني هسه انت ما تدخن؟ ما دخن. ونرقيله؟ نرقيله ادخن. ايش قد يوميا تشرب نرقيله؟ كم وحدة؟ احتمال 20 وحدة. 20 نرقيله يوميا؟ 20. ايش عندك عمي؟ شو تسوي، هي هاي الدنيا. بس تصرف وايد فلوس يعني كنت على لا. الجقاير. لا لا لا، ما اصرف. قبل كان التكه مال الجقاير، هسه ب4.5، ما أدري. بخمسة. قبل كانت هسه كان، قبل كانت إيه. ب5. 5000. إيه. شيء نفس الشيء، نفس الشيء هسه وقبل. المهم هي مو قبل عاد كانت الفلوس شوية متغيرة، قبل العالم تبذر الفلوس عندها. هسه العالم هسه لا، هسه رجعوا. اي والله، يعني هسه احنا المفروض نطلع نسوي مظاهرات يا معودين، اعطونا فلوس، كل واحد شمروا له ثلاث شدات، مو صح يابي؟ صحيح والله. والله شو يسوي لك اذا واحد عنده بين قاطين double volume وواحد قاعد له بخرابه، شو يسوي له؟ شو تسوي هاي بعد؟ والله نفس البرج هذا مال الطير مالي قاعدين بيه. شايفه؟ انت عايش بيه؟ لا لا، انا قاعد بيت خير من الله، 50 قاط. 50 غاط يعني عمارة. عمارة. شلون تقول ما عندي؟ ها، مو اجتنا هدية، شبيك انت؟ عادية. إي والله، مو صديقي. صديقك طاق بيه. ايه، سجله باسمي، كاتبني. ايه. السرعة مالتها 60. شنو هي؟ العمارة. عمارة سرعتها 60. زين انت شنو من سيارة عندك هسه؟ والله عندي من هاي السيارة الحديثة. شو اسمه؟ مال مراد لو شنو؟ الواز. الواز حديثة؟ حديثة. يعني قديمة. 2016. قديمة هاي الواز. يا ايش قاعد أخوي، تمشي ذاك بيها اليوم أنت؟ صرت انا صار لي من زمن الملك عايش. يا ملك، انت عمرك 13 سنة يجوز. لا يابي. ليش؟ اذا تحس بس يطلع بالالف سنة. عمرك؟ ايوه. شنو السالفة؟ كمل سالفتك بالله. ايش قاعد تمشي بالسيارة؟ والله هي سرعتها 250، انا امشي بها 400. شنو السالفة؟ على الشارع. هاي سرعتها 200، شلون تمشي بها 400؟ لا يا اخوي، جيب لها محرك ثاني. ايه لو جيش هذا. زين الجير ايش قد الجير، ايش قد يا رقم؟ كم طخه يعني؟ اي يا رقم. تمشي 10. 10؟ إيه. مو خامس؟ لا لا لا، هاي شوية متطورين. اي والله، من تمشي 10، اول ما تدوس قبل تدوس على الخامس. الشارع بعد ما تشوفه، العاشر تطير السيارة، تطير تعلق بالجو. زين انت هم تطلع بيها مثلا غير دول هاي؟ اطلع والله، الدول هاي كلها فارغة. تروح تركيا، تركيا، مصر. مصر، ايران، السعودية، ما مخلي دولة ما فارغة. زين ايش قد توصل مثلا تركيا، ايش قد توصلها بالوقت؟ والله تأخر مرات، مرات ما تأخر، مرات ساعتين. ساعتين، اي زين. مرات ابغى 3 ايام، 4، مو شوية طسات، الشارع مو ازدحام يعني. يعني زحام غير دول، يعني شلون ازدحام؟ مو ازدحام، قلت لك يعني الشارع فارغ. ايوه، 3 ايام كان هنا 3 ايام. 3 ايام يا ابوي، مرات تصير 20 يوم. كان راح مشي 20 يوم. لا. خاطر. هو انا سيارتي تمشي. زين انت ايش قاعد تحمل بها 4. زوار مثلا غير دول؟ والله اجيب لهم من هناك، انا احط لهم مثلا يا زيارة. مثلا تروح لتركيا. زيارة. إيه. تروح تركيا ايش قد اجيب لهم تاخذ؟ هنا. لا، من تروح تركيا ايش قد آخذ تاخذ منه؟ هناك؟ اي عافية، ايش قد؟ ايه، عبرية قصدك. عافية، إيه صح. اي والله. ايه. الكروة منا اللي غادي 500,000. 500,000 النفر، اي زين. ايه، رخيصة مو؟ ايه. اذا تريد اغليها مو عند مانع. زين هم تروح لامريكا؟ والله امريكا بطلنا منها يا معود. شنو، ما بيها شغل؟ لا، مو ما بيع شغل، يعطيك ورق وانت تعال صرف له. ما بيك حيل تصرف. يا البيح يا اخوي، نبى تطلع من جيبك الفلوس. زين. طشه. من تروح لتركيا ايش قد تصرف بنزين؟ والله ما تصرف السيارة. ايش قد؟ لتر تقريبا. لتر واحد من العراق لتركيا؟ لتر طبعا. ينس. سيارة حديثة، اقول لك 2016. ولا 2016 يعني شنو ما تصرف بنزين ربها واحد؟ لا لا لا، ما تصرف ابد ولا، بس هيك خذها لتر واطلع. دهن ما دهن؟ والله دهن، انت ايش قد حاطه له تبغى. هم تعطل عندك؟ غير يعني مثلا من تمشي على الدول ما تعطل؟ ما تعطل، سيارة حديثة. بيش اشتريتها؟ والله بس هنا عندنا سيارة حديثة بيش؟ لا اخو مو 60 دفتر هنا الحديثة، ذيك ب 100 دفتر. 100 دفتر اشتريتها، منين جبت ال 100 دفتر؟ يا اخي مو قلت لك عندي عمارة وبعتها، الوالد اعطاني اياها. اي بعتها طبعا، السيارة اعطوني اياها هدية، مو بعتها. شلون تقول هدية ما ادري شنو؟ المهم يا اخويا هسه تجيك السالفة. اي والله، ويوم من الايام جاي امشي بيها على جسر، وقبل الجسر كان شني؟ ايه. مو هذا الجسر الصبات ما ادري شني، جسر شو اسمه، شلون اوصف لك اياه؟ يعني جسر يعني يوقع، لا لا. يوقع، شلون خشب مسوينه. خشب وتمشي عليه، بتريلا تمشي؟ لا، بالواز. اي والله، وذيك الجقاره وذيك الهواء. شو تدخن انت؟ شروت تدخن؟ ها؟ شروت؟ لا، بروت. شنو بروت؟ بروت جقاره هاي، تذكر جدة. طول هاي الجقاره؟ والله صغيرة. تقريبا ايش قد طول هاي؟ متر؟ لا، 7 مترات. شو دخل لك 7 مترات؟ والله تخلص ما تطول. والله في الدقيقة تخلص، يعني هي تقول لك تعال دخلني. فيها طعم لو ما بها؟ طعم يخبط. فيها طعم؟ طعم التفاح. تفاح؟ ايوه. وينك جقارة طعم التفاح؟ يا اخي. ها منين تجيب الجقارة؟ حتى العالم الناس تروح تجيب منها، منين تشتريها؟ والله هسه اللي يريدها ان شاء الله بالبزل هذا موجودة. هذا القصب اللي جقارة تطلع بالنهر؟ ايوه يا اخي. ليش ما تبيع بيها بمحلك؟ ليش ما تبيع بيها بمحلك؟ والله ما نبيعها، حش السامع للكلاب يا اللي يجي، شو هنا صحراء صايرت لك. لا. والله ما حد يجي يا اخوي، فتحت لي محل وانضربت بوري. ليش فتحت؟ ايش قد صرفت؟ والله ب 70 مليون. فتحت المحل؟ اي والله، قعدت على الحديده. خسرت يعني، ضربت بوري من بوري لو صوندي. مو بوري، ضربت بكرين. بكرين ضربت. اي والله، الجقاره، نجي على الجقاره، الجقاره تنزرع بالبزل، بس بالبزل، لين شويه البزل نظيف. اي والله، هي من تسقيها بالدهن مال السيارات مال الدراجات مال البطحات مال كل شيء، هي تخضر، راح يصير بها طعم. هذا الاخضر اللي بالبزل جاي. القصب. القصب هذا الطويل، مو طبعا هذا كنا ما ادري شنو كنا. ايه. ثيل، ايه، هو تشلحه من العرج، اذا ما تشلحه من العرج خربت الجقاره. يلا. أيوة. كرار مشكور، رحم الله والديك. حبيبي، بس انا ما كملت سالفتي. ان شاء الله على لا، هنا يضرب لبوري، ليش؟ ما تستحون، ما تخافون من الله، ما تقولون ايش مالكم؟ ان شاء الله على غير مره نجي نصورك. حبيبي قليبي، يحفظك، يخليك، يرزقك، يعطيك، ينصرك ان شاء الله بعون. كافي معود، مشكور. حبيبي قليبي.